كلمة أخيرة من مشجع عربي لمنتخب قطر، مش مستنيين انتوا تجيبوا لنا كأس العالم، بس بصراحة منظر النهارده ده كان عيب. مساء الخير، انا اسلام واخيرا انطلاق كاس العالم في قطر 2022 ومعايا اولى حلقات برنامجنا اسلام في تغطيه اهم الماتشات بكاس العالم. خليك جدع بقى واعمل لايك وشير وسبسكرايب عشان احنا ناويين ان شاء الله نقدم لكم الماتشات المهمه بشكل مختلف. واخيرا شفنا اول نسخه لكاس العالم على دوله عربيه، بجد يا قطر انت شرفتيني. واكتر لقطه عجبتني في الافتتاح النهارده سفير قطر للنوايا الحسن غانم المفتاح وقعت من الذكر الكريم، وهوبا قطر والاكوادور نزلوا وسخنوا. على فكره منتخب الاكوادور مش سهل وكتير جدا بيرشحوا ان هو يكون الحصان الاسود للبطوله السنه دي، ومنتخب قطر مش سهل برضه، بقاله من 4 ل 5 سنين كده بيتجهز كويس، وعلى فكره مصروف عليه كويس جدا. ده بطل اسيا، المنتخبين ما فيهمش حد سوبر ستار، وزي ما قلنا الاكوادور ما فيهاش سوبر ستار، بس وريتنا النهارده معنى اللعب الجد. ولو ما شفتش الماتش تعالى للخصوص وقيمه المباراه على استاد البيت بمدينه الخور. بيت ايه يا معلم؟ ده كان فندق قصر. نتيجه المباراه للاسف 2-0 للاكوادور، 6 انذارات 4 لقطر و2 للاكوادور. التحكيم ايطالي بغض النظر عن الانذارات، بس التحكيم كان قوي. وابتدت المباراه وفي الدقيقه 3 اول اهداف المونديال، بس الفار يلغي، والفار طلع الجون تسلل عشان تندوفه، وقلنا بس دي فرصه قطر بقى ترجع للماتش. في الدقيقه 14 كلنا كنا شايفين ان الحارس مهزوز جدا، طلع متهوره ادى ان هو تسبب لفرقته بضربه جزاء، وبصراحه ضربه جزاء صحيحه جدا وقصادها خد انذار. وفالنسيا اللي اتلغى له الهدف الاول عشان الفار هو اللي هيشوط ضربه الجزاء، شاطها معلم جدا، واحد داخل واثق في نفسه ورايق، ما تقولش اول ماتش في الافتتاح. وفي الدقيقه 20 الاكوادور مسيطره قوي على الماتش. عايز اقول لكم على حاجه، الاكوادور هتفضل مسيطره على الماتش، وابتدت بقى شويه انذارات كده من الدقيقه 21. وفي الدقيقه 30 تاني اجوان المونديال، هجمه كده حلوه ابتدت من تحت بعرضيه جميله ولا في الخيال لفالنسيا بالهيد، حطها في حته بصراحه الحارس معذور. كلنا شفنا بعديها الاكوادور بتحتفل ازاي، من هنا عرفنا ان الفريق ده فريق جماعي. وفي الدقيقه 42 فالنسيا نجم الاكوادور يقع على الارض وشكلها اصابه جامده. في الدقيقه 49 اخيرا شفنا الهجمه الوحيده لمنتخب قطر بعرضيه كده وهيد، بس ما كانتش هيد، دي تقريبا خبطت في وشه. وانتهى الشوط الاول، تحس كده ان في خوف توتر، مش ده منتخب قطر اللي احنا كنا متوقعين نشوفه. تمريرات كتير غلط، مش ده بطل اسيا. وابتدى الشوط الثاني بقى من اول مباراه كاس العالم من قطر والاكوادور. كلنا كنا مستنيين قطر تنزل تاكل النجيله، بس اللي حصل عكس كده خالص. الماتش كان ممل جدا، وده شيء طبيعي، بس من الاكوادور واحده لسه وراها هم، السنغال، هولندا، سكه طويله. بس قطر كنا مستنيين رد فعل تاني خالص، تحس ان الفرقتين كانوا راضيين بالنتيجه. بس الاكوادور طبيعي جدا شافت قطر مستسلمه خالص، كان النقطه كلها في قطر، ما كانش في اي هجمات من قطر خالص، وده اللي موت الماتش زياده. يا معلم كان ماتش ممل جدا، كان فاضل افتح بوت في الدقيقه 75 خروج نجم المباراه فالنسيا. تعال اقول لك شويه حاجات على فالنسيا بعد جونين النهارده بقى الهداف التاريخي لمنتخب الاكوادور. ثاني حاجه، فالنسيا بقى اكبر لاعب سنا يجيب جونين في شوط واحد من سنه 1934. الراجل كان مستني الهاتريك عشان يكمل التاريخ بقى كله في الماتش. واستمرارا للملل منتخب الاكوادور ابتدى يطلع كل اللعيبه، وطبيعي جدا بيحافظ عليهم عشان الماتشات الجايه. منتخب قطر عمل شويه تغييرات كده على امل ان اي حاجه تحصل. لا جديد، ملل. 5 دقايق وقت بدل ضايع، الاكوادور لعبت فيهم 31. في الدقيقه 85 وفي وسط الملل اللي احنا فيه ده كله، محمد منتري يشوط حته شوطه يفوقنا كلنا معاه، صراحه حلو. واخيرا انتهت اولى لقاءات كاس العالم قطر 22، ولازم ندي تحيه خاصه لجمهور قطر النهارده بغض النظر عن النتيجه والاداء. كنا شايفينهم قاعدين بيشجعوا ازاي في المدرجات، بصراحه كانت حاجه مشرفه جدا. تقييم نهائي للماتش 4 من 10. كلمة أخيرة من مشجع عربي لمنتخب قطر، مقدرين كم الضغط اللي عليكم، بس كل الظروف كانت مهيئة بصراحة ان احنا نشوف ماتش حلو، مش مستنيين انتوا تجيبوا لنا كاس العالم، بس بصراحة منظر النهارده ده كان عيب. واللي ضايق ان اول مرة في كاس العالم ماتش الافتتاح تخسروا ببلد المنظمين. انتوا منتخب كبير، انتوا ابطال اسيا، ومعاكم 60,000 متفرج في الاستاد، ومعاكم العرب كلهم في ظهركم، انتوا العنابي وعارفين لسه ان عندكم كتير، مستنيين تصرفونا في الماتشات اللي جايه. احنا كده لخصنا لكم اول ماتش، استنونا بقى في الماتشات اللي جايه. سلام.